بارفي. دابا حاليا شنو غادي نحاولوا نبروفيتيو نيت من هاد لاتريبيو هذا اللي خرجنا ونعرفوا عليه كيلكو انفورماسيون. دونك غندوزو اون اوتر ايتاب بور افيشي دي انفورماسيون على ان اتريبيو. مثلا get attribute info ou bien data. حنا افيشينا لو نون. دونك غادي ناجوتيو سيس اوت. سيس فوالا. نافيشيو باغ اكزومبل حنا افيشينا لو نيم. غادي نافيشيو لو تيب. غادي نافيشيو لو تيب، يعني لو تيب ديال الفيلد. مثلا واش سترينغ، واش لونغ، واش دوبل، واش ايتو، اولا اوبجي، اولا دو تيب كلاس، يعني كلاس اللي هي بارتيكولي حنا اللي مديفينينها. الوغ بور ريكوبيري لو تيب دان اتريبيو اولا دان فيلد غادي نستخدمو لو فيلد. جينيرالمون غادي يكون تا هو سي اون كلاس، يعني لو فيلد غادي يكون سي اون كلاس. مثلا لو تيب تاع ان اتريبيو اللي هو سترينغ غادي ريكوبيريو لو تيب في واحد لوبجي لو تيب كلاس. فوالا لا ميم شوز بالنسبه لكان لونغ و انتيغريتو. وفي لو كان تاع كان يعني لو تيب اللي هو بريميتيف كنستخدمو ليكيفالون تاعو في لوبجي. دونك فوالا. دونك انا قلنا غادي نديرو get attribute type بور افيشي لو تيب. غادي ندير كيف قلنا كلاس. دونك فوالا كلاس نسميوها field type ولا field type. الوغ حنا عندنا اف باش ريكوبيريو لو تيب يسوي باش ندير اف بوين جيت تايب. فوالا. دونك اش درنا حنا؟ عندنا مثلا هاد لاتريبيو اللي مديكلاري في الانترفاس اللي هو داتا. عندنا هاد لاتريبيو هذا اللي هو بيبليك سترينغ داتا. حنا اش بغينا ريكوبيريو لو تيب. اون سيبوز كو لو تيب تاع هاد لاتريبيو ما عرفناش، اولا بغينا نديرو لو تيست باش ريكوبيريو لو تيب نتاعو. هاد لو تيب سي ان كلاس. دونك اش غادي نديرو؟ خصنا ريكوبيريو هاد الكلاس اللي كيريبريزونتي لينا لا كلاس سترينغ. دونك فوالا هاد لا ميثود جيت تيب كتريتورنا لو تيب كلاس. اش غنديرو؟ حنا شفنا ديجا في المانيبيولاسيون تاع لي كلاس باش كنافيش واحد الكلاس عندنا تا هو بليزيور ميثود. ممكن افيش نعرفو لو فيت اننا كنعرفو لا كلاس، ممكن نعرفو اي انفورماسيون عليها ابارتيغ لا بي اي جافا ريفليكشن. دونك فوالا نديرو واحد ديزافيشاج اللي هما سامبل. افيشو دونك فيلد تايب غادي نديرو افيشيو نيم تاع لا كلاس، وغادي نستخدمو لا ميثود اللي كنا شفنا في لا جيستيون دي كلاس اللي هي get simple name. parfait. alors غادي نexécuter run as application. voilà. alors get attribute type عطانا get name اللي هو لو تيب نتاعو string و simple name اللي هو long اللي هو string كذلك بلا باكيج. ولا مشينا شونجينا لو تيب تاعو راه غادي تشونجا رابيدمون. دونك هذا فيما يتعلق بالنسبه لا جيستيون ديال ان اتريبيو. دونك دابا غادي ندوزو واحد ليكزامبل اخر اللي هو غادي نحاولوا ريكوبيريو نعيطوا على ريكوبيريو لا فالور ديال واحد لاتريبيو. عندنا واحد لاتريبيو مثلا فواحد لوبجي. دونك سيت فوا سي غادي مانيبيلو ان اوبجي، يعني ما باقيش غادي نخدمو بسميتو غادي مانيبيلو ان اوبجي. يعني خص يكون عندنا واحد لانستونس لوبجي اللي غادي نخدمو بها. غادي نشوفو داك لانستونس لوبجي كيفاش نسيتيو ليه واحد لاتريبيو، نسيتو واحد لا فالور واحد لاتريبيو وريكوبيري واحد لا فالور. دونك بور فاسيليتي لا تاش غادي ناجوتيو هنا واحد لاتريبيو اخر جديد نسميه private، نسميه string مثلا اسمو info. فوالا. دونك انا غادي ندير بيبليك علاش؟ باش كيف ما غنشوفو من بعد كاينه اون فاصون بور ريكوبيري لي زاتريبيو بوبليك بريفي. فوالا يعني ميم سي ان اتريبيو اللي هو بريفي on a le droit باش ريكوبيريو. هادشي غادي نشوفوه فاش. وهادو هما لي بوين فور تاع جافا ريفليكشن. كاينين دي تريك اللي ما ممكنش نديروهم بواحد لا فاصون يعني بالكود، مي ممكن بالكود يعني سيتازير في ليكزيكسيون تاع كود بازيك ولا كلاسيك. مي ابارتي جافا ريفليكشن نقدروا
qu'on a la possibilité باش même نعيطوا على les attributs publics les attributs privés. C'est un point spécial Java Reflection.